دابا غادي نمشيو للريدريسمون مونوفازي. هنا كاين في هذه الحاله الا كان عندنا شارج ار ال او، يعني شارج انديكتيف، يعني لا شارج ار ال او ريدريسمون دوبل التيرنونس بي دي دو بوين دوغريز. غنبداو بالحاله ديال بوين دوغريز. يعني اشنا هي ار ال او؟ ار لا شارج، يعني ار هي لا ريزيستونس، ال لانديكتونس دو لا شارج، E c'est la force électromotrice de la charge. Alors, في هذه الحالة عندنا tension V, tension alternative, tension d'entrée alternative, U, tension de la sortie ou bien de la charge, VD1 par exemple, tension au borne de D1. Avec L, c'est une inductance de la charge. En électronique de puissance, pour de forts débits de courant, le lissage se fait par une inductance. يعني فعندنا في الالكترونيك دو بويسونس كنستعملوا هاد لا بوبين، يعني بزاف في الحاله ديالاش ديال ليساج دو كورون. يعني شنو هو الدور ديال هاد لا بوبين؟ ليساج دو كورون. يعني باش تكون هاد لا بوبين عندها شنو هو ليساج دو كورون؟ يعني داك الكورون اللي تيكون اون يعني بحال هاد ليكزومبل اللي كنا شفنا. يعني هذا راه واخا هاد الكورون اللي شفناه هنا بالنسبه لا شارج اللي هي ريزيستيف في ليكزومبل اللي كنا شفنا قبل، اللي بالنسبه للرودريسمون دوبل التيرنونس افيك لا شارج هنا لا ريزيستونس، كيكون عندنا الكورون بحال هذا الشكل. هذا راه كيتعتبر كورون كونتيني تاع طونسيون، لا طونسيون كونتيني. علاش؟ لان كان في الاول طونسيون التيرناتيف، كان عندنا لي زالتيرنونس نيجاتيف ما بقاوش، يعني ولا واحد الكورون اللي هو ان سول ديريكسيون، يعني كيتعتبر هو راه كيتعتبر كونتيني. دابا غير هذا الكورون هذا اللي هو كونتيني نقدروا نردوه كونتيني 100%، يعني ما يبقاش عندنا هاد لونديلاسيون. هذا اش كنديروا؟ كنزيدوا واحد لا بوبين دو ليساج هنا. يعني هادشي اللي عندنا في هذا ليكزومبل هذا ديال ريدريسمون مونوفازي. يعني عندنا في لا شارج ار ال او افيك لا بوبين ال، شنو هو الدور ديالها؟ هو ليساج دو كورون. كما قلنا لو ليساج سو في بار اون انديكتونس، لونديلاسيون دو كورون الوغ ديموني. يعني هذاك لونديلاسيون اللي كنا شفنا اللي كان ديال الكورون اللي كان عندنا بحال هذا الشكل فاش كان عندنا في الريدريسمون اللي هو سامبل، الريدريسمون اللي هو شارج ريزيستيف، كان بحال هكا. هذاك لونديلاسيون غادي ينقص بالنسبه للكورون، فهمنا؟ حيت كان بالنسبه للكورون كان لا شارج، يعني بالنسبه للريستونس، يعني لا شارج ريزيستيف كان فورم دو طونسيون كيكون ريدريس ديك، ولكن لو فورم دو كورون تيكون نفس لا فورم ديال الطونسيون الا كان عندنا لا ريزيستيف. ولكن الا كان عندنا الشارج انديكتيف لا، يمكن نديرو هذيك لا بوبين ديال كيتسمى لا بوبين ديال ليساج باش نقصوا هاد لونديلاسيون اللي كاين عندنا هنايا بالنسبه للكورون. بطبيعه الحال هادشي اللي غنشوفو هنايا ما غيبقاش عندنا لا فورم بحال هذا الشكل ديال الكورون، غيتبدل ليه لا فورم ديالو. هنا قلنا اش كنديروا لانديكتونس، يعني شنو هو الدور ديالها؟ ليساج دو كورون. شنو هو ليساج؟ لونديلاسيون، كاين اليميناسيون ديال لونديلاسيون دو كورون، يعني كيديمينا حتى لواحد الوقت تيت اليمينا. علاش؟ امتى كيت اليمينا؟ الا كان عندنا لانديكتونس كبيره بزاف، يعني الا كان على حسب التغير ديال لانديكتونس على حسب لونديلاسيون اللي غيكون عندنا. يعني ما حدنا كنزيدوا لانديكتونس ما حد لا ديك لونديلاسيون كتنقص. لو كورون نو باس با بلي بار زيرو، يعني في هذه الحاله ما كيبقاش الكورون يدوز من الزيرو. ما حدنا كنقصوا داك لونديلاسيون، الكورون ما كيبقاش كيدوز من الزيرو. سي لو ريجيم دو كونديكسيون انتيرومبي او كونتيني، si l'inductance est assez grande، يعني عندنا لانديكتونس كبيره بزاف، هاد لانديكتونس ال اعتبرنا لانديكتونس ديالها كبيره بزاف، الكونتيني في الكورون في لاشارج غيولي كونتيني 100%، ما غيبقاش اون ديلي، ما يبقاش نفس الفورم ديال الاسم، غيكون كونتيني 100%. لو كورون اي كونستونت، يعني في هذه الحاله ملي تيكون لانديكتونس كبيره بزاف تنقولوا انه ليساج كون بارفي، دونك لو كورون اي كونستونت. La tension U est imposée par le réseau à travers le transformateur et le point de grise. Le courant I est laissé par un bobine de l'inductance L. Donc, sous intensité est imposée par la charge RE. يعني عندنا la résistance et la force électromotrice. Donc, هادشي اللي غنشوفوه هنا في هاد لي كورب هادو. عندنا في لا شارج، عندنا في لاليمونطاسيون عندنا واحد الطونسيون اللي هو التيرناتيف سينوسويدال. هنا في لا شارج شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا واحد الطونسيون اللي هو رودريسي. الطونسيون رودريسي راه سي ان طونسيون كونتيني، واخا كيبان لك انت هذا متغير راه كيتعتبر
كونتيني. علاش؟ لان كان الكورون كيتغير في لي دو سونس، يعني كيقلب لي سونس ديالو على حسب لانتيرونس بوزيتيف ولا لانتيرونس نيجاتيف. دابا لا، ولا الكورون يوني ديريكسيونيل، ولا كيدوز في اتجاه واحد. دونك عندنا هنايا طونسيون في لا شارج كيكون رودريسي، يعني رودريسي. هنا كما كتشوفوا الفريكونس اللي كاين عندنا هنا مثلا 50 هرتز، هنا لا، هنا راه غير الفريكونس كيدوبل. شتي هنا البيريود البيريود ديال هنا كيساوي الدوبل ديال البيريود اللي عندنا هنايا. اذا الفريكونس ديال هذا، الفريكونس ديال لونطري اولا الفريكونس دو لا شارج كيساوي دو فوا الفريكونس ديال لونطري. بحال مثلا في لونطري كان عندنا هنا 50 هرتز، في لا شارج هنا غادي نلقاو 100 هرتز، يعني دو فوا. بالنسبه للسامبل الترنونس اللي كنا شفنا في الاول، كيبقى نفس البيريود نفس الفريكونس. الفريكونس في لونطري يساوي الفريكونس في السورتي. بالنسبه للكورون ديال لا شارج ما غيكونش عندنا بحال كما شفنا قبل كارودريسي. هنا في هذا الحال غيكون كونتينيو. علاش؟ لان درنا واحد لابوبين ديال لانديكتونس، واحد لابوبين اللي الانديكتونس ديالها كبير بزاف. علاش؟ ما بقاش الكورون كيدوز من الزيرو، اذا ولا كونتيني، لان هنا عندنا لانديكتونس كبيره بزاف، دونك لي ساج بارفي، دونك الكورون غيولي عندنا كونتيني. وبطبيعه الحال حتى الكورون هنايا اللي كان عندنا اي بريم اللي كان عندنا هنا، حتى هو غادي يكون بوزيتيف في لانترنونس بوزيتيف، غيكون نيجاتيف في لانترنونس اللي هو نيجاتيف. الكورون في ديود دي 1، ديود دي 1 تيكون باسون سولومون في لانترنونس بوزيتيف. باغ اكزومبل ديود دي 1 مع دي 2 في لانترنونس بوزيتيف، لانترنونس نيجاتيف دي 3 مع دي 4. مثلا غنشوفوا لا كورب ديال دي 1 باغ اكزومبل. الكورون اللي غيدوز امتى غيدوز في الديود دي 1 سولومون في لانترنونس بوزيتيف، داكور، seulement في l'alternance positive. Donc في l'alternance négative diode دي 1 غيكون بلوكي، غيكون الكورون يساوي 0. بطبيعة الحال طونسيون او بورن دو ديود في l'alternance positive، في l'alternance positive ديود دي 1 باسون، يعني الديود غيكون بحال انتريبتور دو طونسيون 0. الى عبرنا داك طونسيون او بورن ديال هذاك الانتريبتور اللي هو الديود دي 1 غنلقاو 0، لان الديود اعتبرناه بارفي. في l'alternance في نيجاتيف غيكون دي 1 بلوكي، دونك غياخذ نفس لا فورم ديال طونسيون ديال لاليمونطاسيون، داكور. alternance بوزيتيف اي دي 1 يساوي اي، يعني الكورون اي دي 1 ايكال كورون اي، يعني هنا اي دي 1 راه هو الكورون اي. في l'alternance نيجاتيف قلنا دائما نبقاو في لاتيروس بوزيتيف، اي دي 1 يساوي اي، اي بريم يساوي اي. هاد اي بريم هو نفسه هو الكورون اي في لاتيروس دائما بوزيتيف. و في دي 1 يساوي 0، علاش؟ لان الديود دي 1 كان باسون في لاتيرنونس بوزيتيف. في لاتيرنونس نيجاتيف اي دي 1 يساوي 0، الكورون ما غيكونش هنا كيدوز هنا، بطبيعه الحال غيدوز من لي ديود الاخرين، دوك لي ديود الاخرين غيكونوا باسون في هذاك لاتيرنونس نيجاتيف. بطبيعه الحال في دي 1 يساوي ناقص في يساوي في، علاش؟ لان في دي 1 غيكون في هذه الحاله بلوكي، غياخذ نفس لا فورم ديال طونسيون ديال لاليمونطاسيون، بالتالي غيساوي ناقص اي. علاش؟ لان عندنا لاتيرنونس نيجاتيف، لي طونسيون اللي هما نيجاتيف. و اي بريم غيكون لاكس ديال هاد اي غيولي في هاد السونس، يعني اي بريم غيولي لاكس ديال اي، اذا اي بريم يساوي ناقص اي، داكور.